بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ أولى بكالوريا آداب وعلوم إنسانية الخيار الفرنسي والخيار العربي. في هذا الفيديو الجديد إن شاء الله الذي سنواصل فيه درس نوسيون دو لوجيك، مبادئ في المنطق. إذا فبعدما رأينا في الفيديو السابق لا نيغاسيون دو بروبوزيسيون، يعني نفي عبارة، إذا جاء الدور إن شاء الله في هذا الفيديو لنرى la conjonction de deux propositions. La conjonction de deux propositions يعني عطف عبارتين. إذا نحاول باش نعطيو la définition. إذا la définition, donc il y a deux propositions, soit P et Q. اعتبرنا واحد P مع Q, deux propositions, d'accord. La conjonction de P et Q, يعني العطف ديال P مع Q, est une proposition, d'accord, est une proposition notée par, donc, notée par P et Q, ou bien P, et Q, d'accord. Donc, je vous explique. باش نشرح لكم. إذا عندكم مثلا جوج دي بروبوزيسيون P et Q، شنو هو لا كونجونكسيون ديالهم، يعني العطف ديالهم، تو سامبلومون هو واحد العبارة، واحد لا بروبوزيسيون اللي كنرمزو ليها بهاد الرمز، داكور، سوا P كنديرو P et Q، أولا كنديرو P وكنديرو هاد لو سامبول، يعني بحال في مقلوبة كي، داكوغ، سواء رمزان ليها بهذا الرمز أو هذا، ف كيبقاو بجوج صحاح، داكوغ. دونك أشنا هو لا كونديسيون، نشوفو دابا شنو هو الشرط اللي غيتحقق في هاد لا كونجونكسيون، وشنو هو علاقتو مع لا بروبوزيسيون بي مع كي الأولين. دونك نوتي باغ بي إي كي أو بي إي كي. Et qui est, la proposition a dit, qui est vrai dans un seul cas, lorsque P et Q sont vrais en même temps. D'accord? En même temps. Donc, la conjonction, la proposition de la conjonction, كتكون صحيحة ملي كتكون P مع Q vrai au même temps. D'accord? Très bien. Donc, on a comme d'abord le tableau de la valeur de vérité de la conjonction de deux propositions. Voilà, tableau de vérité. De P et Q. نشوفو كاع الحالات اللي ممكنة. دونك غنعتبرو مثلا P هنا Q، ونديرو هنا مثلا P et Q، داكوغ، أو بيان P et Q. دونك الحالات اللي ممكنة، مثلا اعتبرنا بأن P vrai،
et Q fausse. D'accord, نشوفوا واش غيوقع. مثلا P fausse, Q vrai. P vrai, Q vrai. الحالة الأخيرة الممكنة هي P fausse يعني خطأ et Q fausse. Donc, il a fait la définition ديالنا. Donc, la conjonction ديال P et Q, il est vrai dans un seul cas. D'accord? وقتاش اللي كتكون P مع Q صحيحتين معا. إذا هذه صحيحة هذه خاطئة دونك زيرو. دونك لا كونجونكسيون ديالهم غيكون زيرو. زيرو ان مادام أن هذه فوس دونك زيرو. ان هذه فغي وهذه فغي دونك لا كونجونكسيون غيكون فغي. هنا فوس. كتلاحظوا معايا بأن تو سامبلومون إلا تطلب منكم أنكم تشوفوا لا فالور دو فيغيتي ديال لا كونجونكسيون دو دو بروبوزيسيون. إلا بغيت تعرفوا مثلا لا كونجونكسيون دو دو بروبوزيسيون واش صحيحة ولا خاطئة، يكفي أنكم ماذا؟ يعني إلا كانت غا وحدة إما بي ولا كي خاطئة راه كلشي تيولي خاطئ. لاحظوا معايا، يعني إلا كانت غا وحدة خاطئة لا زيرو مع كلشي زيرو. عاوتاني هنا زيرو مثلا شتي زيرو واخا تكون هادي ان كتولي هادي زيرو. هنا ان يعني كتكون صحيحة. هادي اللي خصكم تركزوا عليها. ان اللي كتكون الأولى صحيحة اللي هي بي مثلا، ضروري خصك تشوف كيفاش غتكون. إلا كانت صحيحة دونك راه لا كونجونكسيون غيكون صحيح، ولا كانت خاطئة بحال هاد الحالة هادي صحيحة ولكن هادي خطأ دونك غتولي خطأ. فوالا. دونك دابا نعطيكم واحد لابليكاسيون، واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون اللي من خلاله إن شاء الله غادي نحاولو باش نفهمو يعني لا كونجونكسيون دو دو بروبوزيسيون. فوالا. نحاول باش نصحصبوها. فوالا. exercice d'application. غنديرها على شكل sous forme d'un tableau. Complétez le tableau suivant. Le tableau suivant. Ok, donc ناخد مثلا un tableau. Voilà. ندير هنا مثلا la proposition. On a غادي نديرو valeur de vérité. Par exemple, ناخد مثلا هاد la proposition هادي مثلا 2 appartient à n et racine de 3 racine carrée de 3 supérieure à 1. D'accord, maintenant خدينا هاد l'exemple. شنو هو المطلوب منا؟ لا فالور دو فيغيتي ça veut dire quoi؟ ça veut dire أنه إلا تشوف مثلا هادي صحيحة ولا غلط. إلا كانت صحيحة كنرمزو لا فالور ديالها بأن، ولا كانت فوس كنرمزو ليها بزيرو. كتلاحظوا معايا بأن هادي سي اون كونجونكسيون دو بروبوزيسيون، يعني عطف عبارتين. مزيان، حيت كاينه هنا هادي شتيها. دونك باش نعرفو لا فالور دو فيغيتي ديالها خصنا نشوفو هادي مثلا كيفاش دايره، ونشوفو هادي كذلك. لاحظوا معايا 2 appartient à n. شنو هي n؟ n ديجا شرحتها لكم ولكن لا بأس أن نعاودوها. n l'ensemble n c'est l'ensemble des entiers naturels، يعني n مجموعة n مجموعة الأعداد الطبيعية. زيرو مثلا كتكون زيرو، ان، دو، 3،
3, etc. D'accord? Donc, تلاحظ معايا بأن 2 appartient à n. قال لك هنا 2 appartient à n. يعني هذه صحيحة. d'accord? هذه vrai. مزيان. racine carrée de 3 supérieur à 1. قال لك جذر مربع 3 كبر من 1. كتلاحظ بأن جذر مربع 3 كنعرفوا بأن جذر مربع 3 كتساوي 1.41 تقريبا. إذا هذه صحيحة وهذه صحيحة. دونك لا فالور دو فيغيتي غادي تكون 1. داكوغ غادي تكون صحيحة لأن لا كونجونكسيون كتكون صحيح ملي كيكونوا لي بروبوزيسيون بجوج صحاح. غناخدو مثال آخر. مثلا quel que soit x, d'accord, quel que soit x appartient à R. مثلا x supérieur à 0 et moins 1 ناقص 1 appartient à l'ensemble z. d'accord, appartient à z. باش نوضح هاد الكتابة هادي نعطي moins 1 ناقص 1 appartient à l'ensemble z. d'accord. غنشوفو la valeur de vérité ديال هاد la proposition. لاحظوا معايا quel que soit x appartient à R. x supérieur à 0. قالك هنا quel que soit يعني مهما يكون x هذا المكمل لكونه le quantificateur universel. donc قالك كيف ما بغات تكون x عدد حقيقي كيما بغا يكون x ديما كتكون x موجبة. إذا واش هذه صحيحة؟ نو، بطبيعة الحال غتكون خاطئة لأن هناك عدد سالب وعدد موجب. إذا هذه غتكون لا فالور دو فيغيتي ديالها 0. مادام أن هذه خاطئة دونك سو ني با لا بين دو فواغ هذه. يعني مكانهاش باش نشوفو هذه لأن حنا كنعرفو بأن لا كونجونكسيون العطف ديال العبارتين تيكون صحاح غير في حالة واحدة. إلا كانوا صحاح بجوج مادام أن هذه خاطئة دونك كلشي غادي يولي خاطئ. داكوغ مزيان. غندوز اكزومبل آخر. غنحاول باش نمسح هذا مثلا. هذا اكزومبل 1 2 دونك نحاول ندير 3. اكزومبل 3. اكزومبل 3 مثلا غادي ندير هنايا il existe n appartient à n. Il existe au moins n appartient à n tel que racine carrée de n appartient à n. D'accord? Et 3 inférieur ou bien supérieur à 5. D'accord? Très bien. Donc, هنايا شنو هو المطلوب منا؟ نشوفو هاد لا كونجونكسيون واش صحيح ولا خاطئ. داكوغ. دونك لاحظوا معايا بأن 3 supérieur à 5. إذا هادي كيفاش دايره هاد لا بروبوزيسيون 3 supérieur à 5 قالك 3 كبر من 5 خاطئة. مادام أن هادي خاطئة يعني سو ني با لا بين باش تشوفو هادي. إذا كلشي غادي يولي عاوتاني خاطئ. داكوغ. غناخدو واحد ليكزومبل آخر. دونك ناخدو واحد ليكزومبل آخر. P مثلا mon nombre P appartient à n. D'accord? P appartient à n. Ou bien P appartient à n ou l'appartient. ندير هنا l'appartient. باش نوعو من الأمثلة. P n'appartient à n et quel que soit n appartient à n n supérieur ou égal à 0. صافي. غنجيو لهادي P n'appartient à n. شنو هو P؟ لو نومبر P. لو نومبر P هو باش نحاول نشرح لكم لو نومبر P. لو نومبر P هو داك لو نومبر
اللي كنتو كتعرفوها شحال هادي كيكون داخل في حساب ماذا؟ المساحات والحجوم إلى آخره. داكوغ؟ وهو تقريبا القيمة المقربة ديالو 3.14، ولكن هادي غير سيت اون فالور ابروشي، اما بي راه مازال معرفناش القيمة ديالو مضبوطة، يعني مازال متبوعة هنا بأرقام معينة. داكوغ؟ مزيان. نتوما ببساطة كأدبيين باش مندخلش معاكم في تفاصيل أخرى بالنسبة للنومبغ بي. النومبغ بي راه عند واحد لا ديفينيسيون، ولكن لا داعي أننا نطرقو ليها. إذا هادي بي لابارتيان تاع ان. نتوما بالنسبة ليكم مادام أن بي فيه غير فاصلة 3 شي حاجة، دونك ما غيكونش طبيعي، لأن الأعداد الطبيعية ما كتكونش فيهم فاصلة. باش لاحظتو معايا 0 1 2 3 إكسيتيرا. داكوغ؟ مزيان. دونك لابارتيان تاع ان دونك هادي صحيحة. داكوغ؟ صحيحة. دونك هادي صحيحة. مادام هادي صحيحة ضروري خصك تشوف هادي كي دايرة. داكوغ؟ لأن كون كانت هادي خاطئة مثلا غنديرو كلشي خاطئ بحال هاد المثال. دونك مادام أن هادي صحيحة وني أوبليجي باش نشوفو حتى هادي كيفاش غتكون. دونك هنا شنو كان؟ كيلكو سوا ان، قالك مهما تكون ان ينتمي إلى ان، قالك فيما بغا يكون ان من هاد المجموعة هادي اللي هي مجموعة الأعداد الطبيعية لونسومبل دي زونتي ناتوريل، قالك ديما كتكون ان كبر من أو يساوي صفر، سوبيريور إيكال زيرو. دونك هادي غتلاحظو بأن هادي صحيحة حتى هي. داكوغ؟ لأن الأعداد الطبيعية ديما كتكون موجبة كبر من أو يساوي زيرو. دونك مادام أن هادي صحيحة وهادي صحيحة، دونك لا فالور ديال هادي هي ان وهادي ان، دونك غتكون ان. فوالا.